السلام، نتمنى تكونوا مزيانين. دونك معكم فيديو جديد، ميكانيزم جديد سير كاتشا. اليوم غنديرو كرياسيون ديال هذا الميكانيزم وغنديرو لاسامبلاج ديالو في سيميلاسيون. دونك نوريكم بعدا لانيماسيون ديالو كما كتشوفوا. ترانسفورماسيون موفمون دو روتاسيون او موفمون دو ترانسلاسيون التيرناتيف. خدمنا بزاف على هاد الاشكال هادو بحال هكا، غتلقاوهم فلاشيت. حاولوا تدخلوا وتفرجوا فيهم كاملين، غادي تستافدوا بزاف. دونك كما كتلاحظوا هذه هي الانيماسيون ديالنا كانت. غادي نحاول دابا نوقف الفيديو وغادي نمشي للكاشير. لاحظوا معايا نمسح هادشي اللي كدير هنا. اوكي، وغادي نجي ديماغي كونسيبسيون ميكانيك اسومبلي ديزاين. شنو غادي ناخذ؟ نعزل لي بياس ديالو. انا نعزل 8 بياس بروداكت ونجي هنايا بياس. نحاول نزربو شويه باش ميجيش فيديو طويل. بروداكت بياس، تو سامبلومون بروداكت بياس. وي، وندير ايشاب بروداكت بياس. كناخذ هادو كاملين في الاول باش مابقاش نضيع الوقت. كل مره نجي نكري بياسه نرجع اسومبلي ديزاين كري بياسه. مي الا بغيتو نتوما بالبياسه تكريو باش متلفوش، راه تقدروا ديروها ومن الافضل كاع. نجي عفوا كري بياس ديالي وشام. وي، غادي نجي دابا ندخل بارتي هنا كو برينسيبال ديال البياسه الاولى. دوبل كليك كيحاولني بار ديزاين ديالها. غنجي نعزل البلون ديالي، ناخذ اسكيس، ما نفكرش بزاف وغادي نمشي للفيديو. اول بياسه نبدا من هنا ونبقى غادي باش نوصل هنا. غنبدا بهاد البياسه اللي روج. تو سامبلومون شنو غندير؟ كنلاحظ هنا الديامتر غادا نفيزياليزي نشوف شحال فيه. المهم نجي ونبدا، مابقاوش نفكرو بزاف وغادي نجي نبدا بحال هكا على هاد الشكل. دوبل كليك على ساقل، غادي نجي هكا على هاد الشكل. فوالا. شنو غادي ناخذ لين من هنايا كوانسيدونس في هاد البلاصه هادي. كوانسيدونس جاني ميل، ما غاديش نعاود الرسم، غادي نجي غير هنا ونقول ليه كلها هوريزونتال. تو سامبلومون ما نعاودش نرسم لين من هنا. غادي نجي وناخذ غير السيميتري وندير بحال هكا. اي حاجه ما نضيعوش فيها الوقت، نحاولوا الماكسيموم نستغلوه. دونك هنا في الديامتر كنحاول نعطيه 40. غير كيبان لي داكشي فيزيالمون، داكشي اللي كيبان لي راه كندير 40. بغيتو ديرو بحال عليه، بغيتو تكبروا، المهم تشوفوا برانسيب. هنا غنعطي 26، نعطي 26. وهنا نعطي حتى هي 26. نرجع للديسان ونشوف 26. صافي 26 مزيانه سهله. غادي نجي غادي ناخذ ايفاسي. هانتوما ناخذ ايفاسي هذا ونيفاسي هذا. نجي ندير هادي بحال هكا باش يتقاد. كيبان لي هذا خاصو يطلع شويه. عفوا عاد شوف بقيت نكليكي على ايفاسي ومسحت هاد اللين. نجي نحاول هذا نطلعو شويه هكا. فوالا دابا جاني مزيان. وغادي نجي هذا غادي ندير ليه بحال هكا. نرجع ديما نشوف الديسان ديالي باش نعرف شنو كندير. دونك فوالا دابا غادي نجي مازال ندير ليه بحال هكا في هاد البلاصه هادي هكا على هاد الشكل. وغادي ندير خرج وغندير سورتي ديسكيس. كما كتلاحظوا غندير لي اكسبلوزيون. نحاولوا نفيزياليزيو شويه ونديرو هنا واحد 12 مثلا. دابا 12 غنديرو ابارسي. اوكي، دونك دابا شنو غنمشيو نديرو؟ نرسمو الاكس اللي كاين هنا. غنجي ناخد اسكيس هنا. كنرسم هاد الساقل هادي في الاول، هاد الطرو غير باش يسهل عليا. غنجي ندير لي كونفيرسيون، ما نفكرش بزاف، وندير سورتي ديسكيس. وغادي نجي ندير اكستروزيون ديالي. غتقول لي الاكستروزيون علاش؟ غنقول لك رجع للديسان. غنقول لك دير مثلا خدينا ب 12 انا ناخذ دابا 24. انفيرس ديريكسيون ابيرسي. اوكي صافي جاني هو هذاك. غادي نجي نرسم دوزيام بياس. دوزيام بياس هي هادي، هي هاد الزرع. نجي غادي نرسمها. دونك نجي ندخل دوزيام بياس، بارت اسومبلاج ديالها. دوبل كليك يحاولني بارت ديزاين ديالها. فكور برينسيبال دوبل كليك غيحاولني بارت ديزاين ديالها. غنجي غناخد قلم، كليك على هذا. دونك غادي نبدا. لاحظوا ندير بحال هكا باش تعطيني تقلب. هاهي في نورمال كتقلب ليا. عاود دير بال هادشي. وغادي ناخد هذا، ما غاديش نعاود الرسم، غادي ندير ليه غير كونفيرسيون. غادي نجي ناخد ساقل، دوبل كليك على الساقل. غناخد ساقل هنا، غناخد ساقل فين؟ هنا. لاحظوا معايا راه كنحاول نبسط الشكل ديالي باش يبان لي ساهل.
فوالا. هنا هادي شحال قلنا نعطيه 40، كاملين نعطيهم 40 40 باش يجي داكشي منظم، يجي كيبان مزيان وصافي. هنا كان 26. لاحظ معايا واش هاد ناخد لين نقول ليه كوانسيدونس مع هذا تبدا وكلية هوريزونتال. غادي نقول ليه انت مع هذا كلية شنو كوانسيدونس. فوالا. غادي نقول ليه السيمتري ديالك بغيتو بارابور هاد الاكس هذا. شنو غادي ندير دابا؟ نكبرو شويه ولا بلاش، نجيبو شي هنا ولا نخليه شي هنا بحال بحال في لوجيك. غادي ندير هادشي بحال هكا ايفاسي ايفاسي. نو نقدر نعطيكم هنا الديسبونس باش اللي بغى يرسم اي يفيزياليزي، يعني ما قدرش يشوف بعينيه. ها هو. دونك غندير سورتي ديسكيس، ما نفكرش عاوتاني بزاف، وغندير واحد شنو اكستروزيون. غتقول لي علاش؟ غنقول جيسكا بلون. ها هو جيسكا بلون هو هذا. اوكي. شنو غادي نجي ندير دابا؟ ندخل نشوف لا بيس ديالي. ابسط دابا هذه اللي بالجون سامبلومون نشوفها مزيان. نجي للديسان ديالي، دوبل كليك على هذه كور برينسيبال اللي تعطاني. لاحظوا معايا غادي نجي من هنا من اللور وغنضيف لها اسكيس. غنبدا البال في هادشي هو مهم. وغادي نجي سامبلومون هذه ما غاديش نعاود نرسم، غندير لها غير كونفيرسيون. وغادي نجي ناخد واحد الساكل هنايا. عاود تكون فيها 40، دابا ناخد فيها واحد شويه اكثر، ناخد فيها واحد 55. 55 سي بارفي، ولا غير 50. فوالا. نجي ناخد واحد الساكل هنا على هاد الشكل. غادي نقول ليه شوف لاحظوا معايا ناخد هاد الديستونس هاد من هنا لهنا، نقول ناخدو هوريزونتال ونقول ليه بيناتهم زيرو باش يوليو ليا اليني. فوالا كما كتلاحظوا. غادي نجي دابا دوبل كليك على لين، ولا غير ناخد غير واحد. وباش ما نخطاش ديما كناخد واحد الاكس دو سيميتري، سيميتري بارابور ليه. شوف ناخد هذا وناخد هذا من هنا بحال هكا صافي، ونبقى خدام على راسي. دابا كيفاش على راسي هذا غنجي نقول ليه سيميتري بارابور لهذا. ها كيجيني. دونك نجي نكمل. غناخد ايفاسي، ايفاسي هذا من هنا وهذا من هنا، ايفاسي هذا ايفاسي هذا صافي. نجي نحيد دابا هذا هاد الزيرو نمسحو حيت بحال خدا ليا هاد الساكن كوانسيدونس مع هذا، دونك مبقاش اشكال. نجي نهبط هذا شويه، عفوا ماشي هذا اللي بغيت نهبط، بغيت نهبط هاد اليمين، نهبطو شويه هكا. غادي نكبر هادي شويه، ما بغاش تكبر، ما عرفتش علاش ما بغاش تكبر. نجي نعطيها ديامتر تو سامبلوم، ما بقاش نفكر بزاف ونضيع في الوقت. فوالا. دابا نجي مثلا بحال هكا، نزيد شويه ولا صافي بركه. صافي اوكي. غادي نجي شنو غندير؟ ناخد سيركل وسط منها، ناخدها غير فيزيالمون بحال هكا صافي. وغادي نجي غادي ناخد واحد الساكل هنايا، ساكل اخرى. لاحظوا معايا دوبل كليك هنا ناخد فيها 40 بحال الاخرين، وناخد فيها هادي شحال 26. فوالا صافي. دابا غادي نجي نقرب هادي شويه حتى لهنا بحال هكا. غادي نحاول ناخد واحد الاغوندي بين هذا وهذا على هاد الشكل. وغادي نجي هاد الاغوندي نيت غادي نقول ليه عطيه لي سيميتري بارابور لهذا. عفوا ما فهمتش هادشي اللي كيطرا دابا، علاش طرا زعما. دونك نجي بعدا عفوا نجي نيفاسي هذا ونيفاسي هذا. وغادي من بعد نجي نقول ليه عطيني واحد الاغوندي هنا بين هذا وهذا صافي. وغادي نقول ليه هذا عطيه لي سيميتري بارابور شنو بارابور لهذا.
غادي نجي دوبل كليك على افاسي هذا، غادي نمشي مع هذا. فوالا شنو غيبقى لي دابا؟ غيبقى لي ندير سورتي ديسكريس وندير ليكستروزيون ديالي. ليكستروزيون ديالي غنديرو مدوز حتى هو، ندير انفيرسي ديريكسيون. اوكي شنو باقي ليا؟ نجي نكليكي هنا في هاد السيرفاس بحال هكا، وغادي نجي غندير هذا غير كونفيرتير. علاش؟ يلا قولوا لي علاش. باش ندير الاكس ديالي، اكس دو روتاسيون اللي يكون هنا، ما عرفتش واش بان لكم ولا لا. غندير بليس، لاحظوا معايا، غندير هنا جيسكا بلون، ما نضيعش وقت بزاف، هذا هو البلون ديالي. ومن هنا غندير جيسكا بلون. فوالا اوكي سي لوجيك. شنو غندير دابا؟ باش وصلنا هاد البارتي وباقي لينا بارتي وسطانيه. كما كنلاحظ انني هاد البارتي اللي درت انا درتها كبيره شويه، نقدر شنو ندير ليها؟ نقدر نمانيبيليها، ندخل ليسكيس ديالي، عفوا ها هو ليسكيس ديالي، نمشيو هو هذا نجي ندخل ليسكيس ديالي وغادي ماني عفوا نشوف شنو ندير، وغادي ندير مانيبيلاسيون ديالي فيزيالمون بحال هكا. دونك صافي هادشي اللي بغيت. هذا نقدر نصغرو شويه حتى هو، وهادي نقربها شويه هكا. صافي صوفي ديسكيس. هذه فائده انني كنكونسيبتي وكنبقى مانيبيلي كل مره. دونك لاحظوا معايا هادشي كيفاش جا. غادي نجي دابا غنصم هاد لابياس اللي كاينه الوسط اللي فيها. غادي نجي غادي ناخد دوبل كليك على كور برينسيبال، ما نفكرش بزاف، وغادي نجي هنا غادي نقول له بغيت اسكيس فيها. غيقول لي هاد الاسكيس كيفاش داير، غنقول له هذا كونفيرشي هو الاول. نرجع كنلاحظ هنا كاين عندي واحد الطرو، هاد الطرو كاينه في هاد البلاصه هادي، عندك مش رسموها في السونتر. بزاف اللي وقعوا في هاد الخطا، حيت هادي راه كام، خاصنا نعرفوا شنو هي معنى كام. دونك نجي نكمل، غادي ناخد واحد السونتر بحال هكا هنايا، دير مانيير غادي ناخد هذا بحال هكا، وهذا ناخدو هنايا في البلاصه، ونجي لهاد البوان غنقول ليه مع هاد الساكل هادي مالهم كونسونطري سيتي، وهذا راه فيرتيكال باش هادي تبقى مشدوده هكا. دونك نجي ندير هذا بحال هكا، نقدر نكبرو، نقدر نجيبو هكا هنا شويه. فوالا شنو غادي ندير؟ صوفي ديسكيس، مابقاش نفكرو بزاف، وغندير ليه اكسبوزي. نتاكد ديما غير انني كنرسم في بياسه جديده باش ما نتصيدش. جيسكا بلون. اوكي شنو غندير دابا؟ نجي بياس نيميرو 5، دوبل كليك على كور برينسيبال. شنو غادي نجي ندير؟ غادي نرسم هاد البارتي هادي اللي كاينه هنا، هاد البارتي اللي كاينه هنا. كما كتلاحظوا كيبان لي هاد البلاصه هادي عريضه شويه، دونك نقدر نجي مانيبيليها ونقدر نخليها هكا، ماشي مشكل. شنو غادي ندير؟ غنصاوب كما قلت لكم الاكس ديالي هو هذا. ناخذ في هاد السيرفاس هادي، غادي ندير هذا كونفيرتير. لاحظوا معايا كنتعذبش بزاف هادشي كونفيرتير، كتعطيني كندير لها اكسبوزيون. غناخدو فيزيالمون من هنا بحال هكا على هاد الشكل، نجيبو شي لهنايا، ما عنديش مشكل. اوكي هادي بان لي شويه خاصها تعرض، غندوبل كليك عليها. لاحظوا معايا كيفاش كنمانيبيلي هادشي، نجيبها بحال هكا ويش ولا 20 كاع. اوكي وندير ميزاجور، استغفر الله. دونك هادي نعاودها حتى هي، دوبل كليك عليها ونقول لها مثلا نخربق هادشي، ونجي عاد نقول لها جيسكا بلون. غتقول لي فينا هو جيسكا بلون، نقول لها راه هو هذا الجديد اللي صوبت ابيرسي كتعطيني صافي. فهمتوني؟ دابا غادي نجي دوزيام سيزيام بياس. شنو هي؟ هي بحال واحد الباكا غنكريها هنا، غتسولوني علاش؟ حيت هي اللي اسيغي لي كتخلي هذا يدور بارابور لها. ندير لها كونفيرتير، وغادي نجي هنا هكا ناخذ
بحال هكا. لاحظوا راني خديت لا كواكسيال اللي بيناتهم، ولا بحال هكا ناخد ونجي ناخد هذا كونسونطريتي اللي بيناتهم. الوغ دابا شنو غادي ندير؟ ما نبقاش نفكر بزاف، غادي نجي نخرج سورتي ديسكيس وندير ليها اكستروزيون. غتولي اكستروزيون علاش غنقول لك ديرو غير فيزيالمون، حيت غير باش تاسيغي لينا، عفوا باش كتبغي ديرها دي فيزيالمون كتعكس. دونك غنجي شنو دابا رجع لا بياس ديالي. شنو باقا ليا؟ باقا ليا هاد اللي بالزرق، وباقا ليا هاد. نجي ونسيت هاد لا بياس اللي هنا، طبعا مديتهاش بها. دونك غادي نجي ندخل بياس نيميرو 7، دوبل كليك على كور برينسيبال، وغادي ناخد اسكيس هنا. تو سامبلومون غادي غير نجي ندير هذا كونفيرتير، وغادي نجي ناخد دوبل كليك على الساكل، غناخد ساكل هنا، ساكل فوق منها، والساكل بحال هكا. هاد الساكل هادي ما نفكرش بزاف، غنجي ديريكت غنقول لها مع هادي كوني ليا شنو عارفكم عرفتوها كوانسيدونس. حباجة هادي في 40 ما نعرفش نبقى نهضر. ونجي كنلاحظ هذا هابط هكا، نجي حتى هو غادي ندير ليه بحال هكا، وغادي نعطيه لي كوطاسيون ديالي وما غاديش نبقى بحال هكا. عفوا دوبل كليك على هادي، شحال 40. هادي شحال غنعطيها 40. 40 40 مديوش عليا 26. غادي نجي ناخد هنا واحد الاكس من هاد البوان، من السونتر للسونتر. غادي نجي ناخد واحد اللين من هنا لهنا. لاحظوا معايا، غادي نقول هاد اللين كلية مع هذا مالو باراليليزم. لاحظوا الطريقة باش كنخدم، باش كنجيب داكشي مقاد. غناخد السيميتري بارابور لهذا، كيبان لي شي حاجة ما جاتش لهيه. علاش؟ تو سامبلومون هذا ما جاش كوانسيدونس مع هاد السونتر، ناخدهم ونجي ندير لهم كوانسيدونس. فوالا كلشي كيتقاد، كلشي كيتقاد، كاينه شي حاجة اللي ما كتقادش. نجي هنايا نشوف الديسان ديالي، كيبان لي بحال هكا احسن، نخليه ايفاسي. فوالا لاحظوا معايا هادشي. نتمنى نتوما تكونوا متبعين معايا. دونك ايفاسي، ناخد هذا وهذا. دونك نجيبو هكا، نحاول نشوف في التصويره داكشي اللي بان ليا كنديرو. كنجيب شي حاجه من دماغي، هذا شويه بحال هكا صافي. غادي ندير سورتي ديسكيز، ما نفكرش بزاف. وشنو غادي ندير؟ اكستروزيون. غتقول لي علاش اكستروزيون؟ غنقول لك جيسكا بلون اللي هو هذا. هنايا هذا راه بان ليا شويه خاصو يعرض، غادي نجي دوبل كليك عليه. شوفوا الطريقه ديال المانيبيلاسيون، ملي كيبان لي شي حاجه ناقصه كنجي نكليكي عليها وكنرجع ليها، رجع ليسكيز ديالها هو هذا اللي صنت الاول. شنو غادي ندير ليه؟ هاد ليكستروزيون هذا نجي اسكيس، وغادي نجي نقول ليه عراض واحد شويه، كيعراض ملي كيخسر. دونك نجي نرجع بسام. شنو غادي ندير؟ غادي ناخد عفوا هذا ناخدو مع هذا. شنو ناخدو كوانسيدونس، ها هو، غير باش هذا ملي نكبرو ما يخسرش ليا. لاحظوا شنو درت. فوالا وغادي نجي دابا نشد هاد الديامتر هذا نمحيه، ولا عفوا نرجع. ما عرفتش فين تخيلت لي هاد الكوانسيدونس هادي. صافي هاي بحال. فوالا غندير سورتي، ولا نجي نصغر شويه بحال هكا غير حتى لهنا. فوالا صندي سورتي ديسكيس، غادي يولي لي هادشي بالاحمر. غادي ندير ليه ميزاجور كيتقاد. صافي سالينا مع هذا. غادي نجي نرسم ديرنيير بياس، ولا ما قبل الاخرى اللي هي هادي. ها هي سامبلومون غادي نجي ندخل هنايا،
بيس 8 كور برينسيبال. غنجي لهادي ناخد فيها اسكيس. لاحظوا معايا هادشي واخا كيتعطل، مي ناخد هادي ناخد فيها، ندير لها غير كونفيرتير وندير سورتي ديسكيس. دونك نجي ندير سورتي ديسكيس، غادي ندير اكستروسيون. غنقول ليه هذا اوكي بشحال بغيتي نديرو، نقول غير جيسكا بلون. اش من بلون اللي هو هذا. اوكي غادي نصمم دابا لا بياس ديالي هنا هي كي دايره. وي غير كتاسيري ليا، دونك ماشي مشكل في هادي. غناخد اسكيس في البلاصه هادي، غادي نقول ليه شوف، نقول ليه بحال هكا قلب ليه في نورمال، كليكي عليها غير مره واحده ما كتقلب ليا هكا. غادي نجي ناخد واحد الساعه بحال هكا. شوفوا غنقدر ناخدها مثلا، ناخد فيها انا كاع واحد سيكون، ناخد سيكون وغادي نقول لها هادي مع هادي كوني ليا كونسونطريسي. لاحظوا معايا الديسان في بارتي اسامبلاج كيفاش كيسهل عليا لي شونس. دونك غادي نجي ناخد واحد الاكس دو سيميتري باش مبقاش نعاود نرسم بزاف، ونجي كما كتلاحظوا راني معكاز. غادي نرجع لابيس ديالي نشوفها كي دايره، وغادي نجي تو سامبلومون غادي نطالق من هنا من هاد الاكس نجي شي لهكا. لاحظوا معايا مزيان شنو غادي ندير، ناخد كورب ما عرفتش وانا خديت لين داكشي علاش، ونجي حتى لهنايا وغادي نجيبو. شوفوا لاحظوا معايا ناخدوها مع هاد البوان هذا من بعد كليكي هذا مع هذا. شنو غنقول ليه طونجونس، ونقول هذا كليه فيها شي كار. نقرب هادي شويه لهنا، نقرب هادي شويه لهنا، نجيب هادي هكا. ما نعرفش نرسم هادشي، غادي غير نشدو بحال هكا بحال هكا وندير ليه السيمتري. بغيتو نتوما تبداو ترسمو بلي كوطاسيون، مرحبا بكم تكونسونطراو ورسمو. هذا غادي نجي ندير ليه شنو، غادي لا كونفيرتير لا والو، لا ما تفكر بزاف. غندير سورتي ديسكيس وغندير هنا واحد ليكسبوز. غتقول لي الاكسبوزيون شحال، غنقول لك غير عطيه مثلا جيسكا بلون صافي اللي هو هذا. اوكي شنو باقي ليا، باقي ليا هاد لا بياس هادي اللي كتاثير ليا موفمون دو غليسمون. خاصنا بحال غنديرو شي فيديو نشرحو هاد لي موفمون هادو، شنو هي لي زون بيفو، شنو هي كل حاجه بوحدها. دونك غنجي شوف مبقاوش عندي لي بياس، دونك غادي نضطر نرجع دوبل كليك على بروداكت كيفاش جاني بارت اسومبلاج. كنجي ناخد بياس ونكليكي على بروداكت. وي تو سامبلومون ما رجعكمش نجيو ندخلو لديماري كونسيبسيون ميكانيك اسامبلي ديزاين، غادي نحطكم فيها وكريو لا بيس ديالكم. ها هي لا بيس ديالي مكريه لي 9 كوب برينسيبال دوبل كليك عليه. غادي نجي كوا جو في ناخد هذا ناخد فيه اسكيس، كليكيت على هاد الكوب برينسيبال. غادي نجي تو سامبلومون ناخد بحال هكا خير ريكتونغل. دونك غادي نجي بحال هكا كوانسيدونس ما نفكرش بزاف، هذا نسليكسيونيه ونقول ليه سيميتري بارابور اش بارابور لهذا. نجي نشوف هذا الا بغيت نكبر شويه هكا على هاد الطريقه. نجي ندخل هنايا وغادي نجيب هذا شويه هنايا بحال هكا على هاد المنوال. اي فوالا ندير سورتي ديسكيس، عفوا كنت باغي ندير لي كونفيرتير. ندير سورتي ديسكيس وغادي ندير اكستروزيون. غايقول لي بشحال، غنقول ليه سيدي متفكرش بزاف وجيتي لهنايا ودير لي جيسكا بلون. اوكي تو سامبلومون الميكانيزم ديالي دابا كمل. شنو غندير، هذا ندير ليه كاشي. علاش؟ باش هاد لي بلون كندير ليهم هنا هما كاشي مابقاوش مصدعين. نجي نرجع لي الميكانيزم ديالي، او كما قلت لكم كل حاجه ديما كنلونها راسها باش داكشي يبقى واضح. مبغيتوش نتوما تلونوا مرحبا، ملي يولي لكم شكل بحال هكا جيو كليكيو غير هنا. كاين اللي بزاف كيبقى يقلب عليها. دونك غنجي بحال هكا. شوف هادشي ديما نحاول نسدو في الاول، مابقاش نخليه شي تعرض هكا. وغادي نجي كما قلت لكم كليكي هنايا هذا. شوفوا كيفاش دار، نعاود ندير لي كاشي صافي. وغادي نجي كما كنلاحظ هذا باش بالغوج، هذا بالصفراء جون. نجي هذا قلنا باش غوج
نعطيه ليه هذا بالجون، نعطيه ليه هذا كنكليكي عليها باش تبان لي فين كاينه، كيمشي لها ديريكت. بالفار نعطيها لها هذا باش هذا وهذا غنعطيهم. عفوا شوفوا ها هو مشى ليا. غادي ناخد بروبريتي ديما نكون موافق لا كونترول باش بغي نسيليكسيوني جوج دقه وحده. ناخد هذا ابليكي، لاحظ معايا هذا رجع نخلي كما هو. هادي ناخد الكولور اخر مثلا بروبريتي، ناخد شنو ناخد هذا. شنو بقى لي؟ بقات لي هاد لابيس هي وهاد لابيس غنخليهم بحال هكا. دونك نرجع صافي. غادي نجي ديريكت ما نفكرش بزاف كونسيبسيون ميكانيك. عفوا هنا دي ام اي كينيماتيك. فوالا اول حاجه غادي ننزل هي لا بيس فيكس. لا بيس فيكس اوكي، وكنجي كليكي عليها نجي نعزل مع لي بيس اللي فيكس مع دوبل كليك على ريجيد اللي هي ليزون فيكس. هذا راه فيكس مع هذا، علاش؟ حيت جوج ما كيتحركوش كيديروا حتى شي موفمون. وهذا مع هذا راه فيكس تو سامبلوم. عندنا هاد لاخضر ولا لاكس هي ريجيد مع هاد الكار ولا اونكاستر معاه كما كنقول. دابا غادي نخدم لاحظوا غير في لي ليزون بيفو. دوبل كليك على لي ليزون بيفو. هنا عندي لي ليزون بيفو بين هادي وهادي اللي مكعرفش شنو هي لي ليزون بيفو، هي روتاسيون. دونك نجي هادي مع هادي ديستونس اوكي. غادي نجي هنايا عاوتاني كامل عندي فيهم لي ليزون بيفو. هادي مع هادي ونجي هاد السيرفاس مع هاد السيرفاس ديستونس اوكي. كاين هنا واحد الاكس نسيتو غادي نزيدو دابا مكاينش مشكل. غادي نجي دابا ناخد هذا مع هذا وهذا مع هذا. نجي ناخد هذا مع هذا وهذا مع هذا ديستونس اوف. شنو غادي نجي ناخد دابا؟ غناخد هذا وناخد هذا ديستونس اوف. نجي هنا شو عندي اش من موفمون غليسيا. نجي ناخد ليزون غليسيا تو سامبلومون. ونجي ناخد هاد اللي مع هاد اللي هاد السيرفاس اللي بغيت سيرفاس اخر اللي شاده في نفس السيرفاس. عندكم تاخدوا شي سيرفاس اخر ما يعطيكمش. ونجي ندير لهذا. كنفضل ندير افيشي عاد باش ندير اوكي فيا بحال هكا ما عرفتش علاش. المهم ديرش ليا اوكي. نجيو نشوف شحال ندوز هاد ليبرتي باقا ليا 3. شنو هما هاد 3؟ اول وحده اللي هي الكومون اللي عندي هنا. نجي راني ما درتهاش نجي نقلب عليها. ها هي شوفوا راه هي هادي ليزون بيفو اللي عطيت هنا بين هذا وهذا. راه كتكليكيو عليه كيخرج لك لين بين هذا وهذا وداكشي الاخر كامل كيعطيو بالنوار. ندير لها كوموندي اون اونغ بقى 2 دوغري د ليبرتي ديالاش. شنو هي ليزون بين هادي وهادي؟ هي اللي ما عطيناهاش ليزون بيفو تو سامبلومون حيت كدور لنا بارابور لها. نجي بحال هكا وناخد هاد السيرفاس نجي ندير هادي افيشي وندير شنو ديستونس وندير اوكي. لو ميكانيزم بو اتر سيميل تو سامبلومون. الميكانيزم ديالنا واجد مي دوبل كليك على هاد البياسه الصفراء غنجي مانيبيلي كما قلت لكم. كليك في هاد البلاصه هادي ناخد فيها اسكيس. ما نفكرش بزاف هذا ندير ليه كونفيرشن ياك وغندير سورتي ديسكيس. ملي كدير لي كونفيرشن الا كان باللون كيولي ملون داكشي علاش ما كيبقاش يبان. وندير ليه اكستروزيون وندير ليه جيسكا بلوك حتى لهنايا. فوالا عفوا ما عرفتش شنو درت مي رجع. غندير اكستروزيون ديال هذا غيقول لي علاش غنقول ليه جيسكا بلوك اللي هو هذا ابيرسي اوكي ها هو عطاني. غنجي تو سامبلومون نجي هنا نرجع دي ام كينيماتيك ديجا سيميليت هادشي. غادي غير دابا ندير لكم ليكسبيريونس باش تشوفوها كاشي. فوالا
غنجي نكبر هادشي هكا وناخد ليكسبيريونس ديالي. ناخد هذا بحال هكا على هاد الشكل. هذا ها هو، وغندير انسيري، دوبل كليك على هادي، غادي ناخد هنا شحال بغيت وندير ستارت. لاحظوا معايا. هذيك تبان لكم بحال كتقيسها، ما كتقيسهاش على ما اظن، ما كتقيسهاش. ها هي كيبقى بيناتهم واحد الفراغ. دونك هنا شنو كنلاحظ؟ هذا كيدخل في هذا. واش لوجيك؟ لا. نجي مانيبيل، ما كنخسر والو. شوفوا، ما كنخسر والو. نجي ديما مانيبيل، ما يكونش فيكم واحد لاعب. نجي مانيبيل، ندخل هاد لابيس ديالي كيفاش غنمانيبيلها. نجي ندخل ليكسبوزيون اسكيس، وهذه فائده انني ندير كونسيبسيون بحال هكا. هذا غنجي نبعدو هكا. دونك عفوا نكمل. كما قلت لكم حنا نجي مانيبيلي راسي. ها هي بحال هكا، نجيبها شويه نزيدها، ما كاينش اشكال. غادي ندير سورسي ديسكيس. لاحظ معايا هادشي ولا بالغوش. غادي ندير ليه ميزاجور صافي، وغادي نرجع. ملي كنكون ديجا قبل منها داخل كينيماتيك، كليك على دوبل كليك على برودوي كيرجعني بروداكت، كيرجعني كينيماتيك. نجي ندير ليكسبيريونس ديالي دابا، نشوف واش هادشي غادي يعطيني. لاحظوا معايا، انسيري. راه هادشي اللي بغيتكم تتعلموا. فوالا شوفوا، ها هو دابا مابقاش كيعطيني نفس ليغور. جيسبر انكم تكونوا استفدتوا معايا في هاد الحصه هادي. اللي ما فهم شي حاجه يخليها لي في كومونتير باش نجاوب كلشي. اي فوالا، نتمنى لكم التوفيق.